السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات، معي من عبد الله. وسؤال أولمبيات الرياضيات: أوجد ناتج A زائد B. هنا معنى الجذر التربيعي ل A تربيع زائد B تربيع بتساوي 613. المطلوب إيجاد قيمة A زائد B. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة، لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة أولمبيات الرياضيات يجدها في قائمة التشغيل في قائمة بعنوان أولمبيات الرياضيات. نبدأ الفكرة والطريقة، والحقيقة هنستخدم طريقة هنا جديدة في شرح هذه المسألة. نبدأ الفكرة مع بعض. هنا أنا عندي هنا الجذر التربيعي ل A تربيع زائد B تربيع بيساوي 613. طيب ما تيجي ان احنا نعمل عملية ايه تربيع لكلا الطرفين عشان اتخلص من الجذر طبعا. فهنا التربيع ده هيروح من الجذر، فبالتالي هيكون معاك هنا A تربيع زائد B تربيع، دي بتساوي هنا معايا 613 تربيع. وهنا احنا هنتذكر سويا وهنستخدم نظرية ايه فيثاغورس هنا في حل هذه المسألة. هنستخدم نظرية ايه فيثاغورس. ازاي يعني؟ طيب هنا انت عندك مثلث اهو، هنتذكر مع بعض. هنا مثلث القائم بتاعنا، هنا مثلث قائم. عندي هنا ال A، وهنا طبعا هتكون ال B. هنا ال A هنساويها وطبعا هنا ال C. ال A هنساويها ب N، وهنا ال B هتساوي هنا ال N تربيع ناقص 1/2. وعندك هنا ال C اللي هي N تربيع زائد 1/2 بتساوي ال C، بتساوي المعادلة بتاعتك اللي هي 613 معانا. فهنبتدي نتعامل معاها بالشكل التالي. انت عندك هنا ال N تربيع زائد 1/2 ده بيساوي 600 وكام؟ 613. طيب ما تحط هنا تحت دي 1 وتضرب طرفين في وسطين، هتبتدي ان انت تضرب طرفين في وسطين، فهيكون معاك ال N تربيع زائد 1 دي بتساوي هنا 1226. طيب يعني هنا ال N تربيع بتساوي، هنودي الواحد هناك، 1225. نوجد الجذر التربيعي للطرفين عشان اوجد ال N فقط، فبالتالي هيكون معانا ال N بتساوي 35. ال N اللي هي مين؟ ال N اللي هي A، يبقى ال A بتساوي 35. هنا ال N بتساوي ال A هنا أوجدناها بتساوي 35. طيب انت عندك البي بتساوي كام؟ البي هنا اهي، البي بتساوي ان تربيع ناقص 1/2، يبقى ان تربيع ناقص 1/2. يبقى بالتالي البي بتساوي الان اللي هي ب35، يبقى 35 تربيع ناقص 1/2. فبالتالي هنا بتساوي 1225 ناقص 1/2، يعني بتساوي 1224/2. يبقى إذا البي بتساوي 600 وكام؟ 612. أوجدنا ال A وأوجدنا ال B، فبالتالي هو كان عايز معاك مين؟ عايز ال A زائد ال B. ال A زائد ال B يعني 35 زائد 612، نجمعهم يعني ال A زائد ال B هتساوي 647، وهذا هو المطلوب إيجاده. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.